السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، أنا بغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا اللي كما وعدتكم، وتاني فيديو ليا إن شاء الله. الوصفة اللي كنت وصيتكم باش غنستعملوها أصلا، اللي كنستعملها أنا وكنصاحبها بزاف د الناس صراحة، وكيستعملوها حتى لافامي ديالي وكلشي. الناس اللي كتعاني بتشنجات ديال البرد، الناس اللي فيهم الضيقه، الناس اللي عندهم الدراري صغار وكيكحبوا في الصباح، ولا صدرهم عامر بزاف، ولا عندهم الكحه بزاف وتيتخنقوا. صراحه عندي كاينين واحد 4 المكونات اللي غنستعملوهم وغنوريكم كيفاش الطريقه، والطريقه جد سهله، والمكونات تا هما اللي غيكونوا صراحه في جميع البيوت، اللي هما اصلا حامض، كاين كم اللي كما كنقولوا اللي هنا سكينجبير، وكاينه القرفه. هاد المكونات كاملين كناخذهم عند العطار، ماشي كناخذهم صراحه، انا كنستعملهم كناخذهم عند العطار، كنطحنهم بايدينا على كنطحنهم على الماكينه وسميتو، وكنستعملهم. ما كنحاولش ناخذ داكشي اون ديتاي ولا من عنده هو. من الاحسن كتاخذ واحد الكميه سوا 4 ولا على حساب اللي غتكفيك في الشهر. كنحاول ناخذها ونشوفها بعيني حتى تطحنوا داكشي، كتجي على هذا الشكل هذا بودر صراحه. المكون الرابع اللي هو العسل. العسل صراحه كنسمع الناس عسل حر من عند هذا، عسل حر من عند هذا. انا عندي الثقه الكامله كناخذ العسل حر صراحه، ما ماشي عسل الزعتر ولا عسل، انا كناخذ العسل لي بيور، شي حاجه لي كونفيونس اصلا. اللي كما شفتوا هادو هما المكونات واللي غيكونوا صراحه في جميع البيوت، واللي غتستافدوا منهم بزاف، وغتستعملوا واحد العصير اللي غيكون هو ساخن. من بعد ما تعرفنا على المكونات الأربعة اللي غادي نديرو، دابا غنحاولوا نمزجوا هذا الخليط هذا ما بين المشروب هذا اللي غيكون ما بين القرفة كما العصير ديال الحامض. ها هو فوالا، غير نص كاس ولا ماذا، حيت الحامض عنده فوائد لي بزاف اصلا. وما نساوش بان كاس يكون كاس ديال الماء يكون فاطر سخون اصلا، نحطوه من الماء يكون سخون، يلا كنهزوه من القراج يكون اصلا طيب سخون، هو اللي غادي نستعملوه باش نجدو كامل. ها هو غنكبو كاس ديال الماء سخون على الكميه، تقريبا كاس يكون كبير. نحاولوا ناخذوا كما شفتوا ملعقتين سكينجبير، غنضيفوا شتو غنضيفوا 2 معالق ديال القرفه، ونضيفوا كما نص حامضه اللي عصرنا ديجا، عصير ديال الحامض بحال هكا. العسل نخليوه في الاخراني، شتو عسل شتو عسل. صراحة هاد العسل هذا لي حر كما كتشوفوا، حر استعملونا. ونحاولوا نمزجوا نمزجوه مزيان حتى يولي السائل كله. الماء ما تنساوش كما قلنا حنا فاطر، سميتو
نخليو واحد ميم با واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقة بين ما تمزج مزيان اصلا، ونحاول نشربو، ونكون اخر حاجة نقدر نشرب. هذا كنستعملوها قبل ما ننعسو، اخر حاجة نقدروا نستعملوها تنتعشاو، اخر حاجة نقدروا نستعملوها هي هذا هو. نشوفوا هو المشروب هو هذا، كيولي على الشكل هذا. اخر حاجه كنقدروا نشربوها هو هذا، يعني من بعد العشاء مع سميتو كيبقى هو الاخر اللي نشربوه. كيكون سخون، ما نحاولوش نشربوه حتى كيكون بارد ولا شي حاجه، كنخليو داك الماء يبقى سخون اصلا ونشربوه بحال الطريق، بحال البلول ديال البوش، بحال سميتو شربو. وان شاء الله الريزلطه كتكون ابارتيغ من غدا ان شاء الله. كتفيق، كتحس بان التنفس ديالك كما كتشوفوه اللي هذا هو الخليط. نحاولوا نشربوه هو سخون، ونحاولوا نعاودوا هذا الخليط هذا المره الاولى الثانيه الثالثه، وغتلاحظوا بان الكحه ما كتبقاش سواء عند الناس الكبار ولا الدراري الصغار. زعما صراحه المكون اللي فعال بزاف بزاف. ونحاولوا نشربوه كما قلنا سخون، وما نحاولوش نشربوا من وراه الماء ولا شي حاجه. وان شاء الله غيكون غير الشفاء الشفاء الشفاء، والكمال على الله. والحمد لله. كنحاولوا نبارطاجيو هاد النصائح هذا اللي بالجمع للناس كاملين. وشكرا بزاف، والله يشافي الجميع. وما تساوناش دعمونا بلايك. وشكرا.